وهذا خلاني انا دائما عندي الكره لحاجة اسمها حجاب. ربي يهلكك ويتيح حرام فيك. عليك. كيف فنان نتوحشوه زاد برشا، هو ممثل ومخرج مسرحي تلفزيوني، زاد تعرفوه في اعمال برشا وتوحشتوه نتخيل، سي محمد كوكا، مرحبا بك. هذا شكون هو؟ شكرا، شكرا جزيلا على الاستضافه. استنى تنقلك، استني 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 تنوريك فيه. شو احوال الطاقه؟ ترى جاينا باي طاقه، بأنا طاقة جاينا؟ طاقة كلها حب وايمان. يا بنت يغزل وجهه 80 شو عينيه. حاشا خلقة الرحمن. C'est la Saint-Valentin. N'est-ce pas? C'est la moindre des choses. كان تحب ما تحكيش en français. معناها الحب الشيء اللي يتميز به البشر. معناها ميزة الانسانيه، الانسان انه يحب، محلاها الحب. A few moments later. عندي الكره لحاجة اسمها حجاب. تو قال لك جاي ندرا شنو ندرا شنو، ما نتشرفش بيك يا شايب يا فاسد. الله لا تربحك برا، لا تربحك ولا ترحم لك والدينا لاخواتك، همل نتاع الحبوس نتاع البلايص. معناها بصوره، ماذا بيا وقت اللي تعرضني امراة عندنا. كنت في زعما خلع حولي وقت اللي يعمل هكا يا بالعكاز ينحيها بلحمتها، شو عيني زرق شعري مزايل بين يديا. شاده في عادات وتقاليد باليه اللي مصدرها ربما بين ظفرين ديني. ليه انت ايش مدخلك في مواضيع ما يخصوكش؟ لا لا لا. و اعطيه اعطيه يشرب طرف ماء والزهر، خليه ينطلق قاي. الى اللقاء. انا اللي باهتني توا اللي في فرنسا ثم بنيات حليلاتهم ويلبسوا الحجاب. هي بامورها على شعورها وتركب على موتورها، تركحش عينيك في المراة، تو هي تلبس اش تحب، انت اش لازمك تخزر لها؟ تراه كان جيت انت راجل ما تهبط عينيك، ايش نجم تحكم عليها؟ عندنا الحرية، كل واحد حر في دينه، لكم دينكم ولا ديني، يا خويا انا نخوض من بصري يا خاطر تبعت سنة الرسول. سي محمد، تو في امريكا، في فرنسا، في المغرب بصفة عامه، يقعدوا 30 سنة راهو مع بعضهم من غير زواج وجايبين صغار، ويظهر لهم في 60 سنة يعملوا صديق. انا شفت صغير في فرنسا من غير زواج. البيرة قال لك اللي تشرب منه ما ترميش فيه الحجر، حاشاك. ولدي حضر على عرس امه وابوه. احترم شيبك توب الرب. في الفيلم ولدي قاعد واحنا في البلدية نتاع Courbevoie، هو حاضر واحنا ما وعلاش عرسنا؟ باش خاطرنا باش نسافروا، باش ناخذوا في الطيارة شطر الحق. الرخص والهمه والبشاشه. ثم بنيات حليلاتهم ويلبسوا الحجاب. يا خامج يا ساقط في عليك.